واخا أنا نعطي هاد ليكزومبل هذا supposons عندنا 1 2 3 هذا واحد سميتو واحد المهم سميتهم وعندنا 4 5 6 وعندنا وحدة أخرى مثلا 2 1 0 واخا واش هذا ليبر ولا ليه يعني هاد لاندا 1 لاندا 2 لاندا على الأقل واحد فيهم يكون ديفيرون دو 0 واخا كيفاش نديرو ليبر ولا كيفاش غادي نعرفو يعني إلا ضربناهم مثلا ضربنا نعتبرو هاد ان هي لاندا يلا إلا ضربنا لاندا 1 بهادي ياك قلنا زائد لاندا 2 هاد لو نومبر هذا زائد لاندا 3 هاد لو نومبر هذا إلا درنا كتساوي 0 0 0 خصنا نشوفو واش هاد N1 N2 N3 واش يعني كاملين كيساويو 0 0 0 إلا لقينا ماشي بالضرورة يكونوا كيساويو 0 يعني حنا كنريزودغيو واحد السيستيم ديكواسيون إلا لقينا ماشي بالضرورة كيساوي 0 0 دونك سي با اون فامي ليبر واخا باش نخدمو اونصومبل نخدموها بالحق نيشان هاد N1 إلا ضربناه في واحد أصبح N1 ألوغ زائد N2 إلا ضربناها في 4 غتعطينا 4 N2 زائد N3 إلا ضربناها في 2 غتعطينا 2 N3 واخا شنو خص تكون كتساوي 0 ها ليكواسيون الأولى من بعد عاوتاني N1 خصنا نضربوها في 2 يعني 2 N1 زائد N2 خصنا نضربوها في 5 يعني 5 N2 زائد N3 غنضربوها في 1 هي N3 غتعطينا حتى هي عاوتاني 0 عاوتاني السيستم الآخر 3 N1 زائد 6 N2 زائد N3 إلا ضربناها في 0 غتبقى 0 دونك كتساوي 0 خصنا نجبدو N1 N2 N3 كوم سيستيم ديكواسيون صافي ساهلة نعوضو مثلا N1 بهاد القيمة ديالها هادي أولا يعني اللي بغيتو نعوضو نديرو مثلا التأليفة الخطية المهم دوك الطرق كاملين هنا لا شنو نديرو نعوضو N1 بهاد 6 N2 بهاد 6 N2 شي حاجة بحال هكا أولا بلوتو صافي نعوضو N1 واخا نعوضو N1 بهاد 6 N2 على 3 6 N2 على 3 هي 2 N2 واخا دابا N1 إلا عوضناها ب2 N2 زائد 4 N2 غتعطينا 6 N2 إلا عوضناها عاوتاني هنا لا عوضناها عاوتاني بلوتو هنا عاوتاني غتعطينا 6 N2 وإلا هذا N1 غتكون موان دو N2 لا وي عندك صح شفت راسي وي عندك صح غتكون موان دو N2 المهم فين وصلنا هنا موان دو N2 دونك شنو كانت في الأول عقلوا معايا كانت 4 دونك غتولي 2 هادي شنو كانت أنا نسيت كانت 5 غتولي 3 N المهم هي 5 N2 زائد 3 N2 كتمشي كدار
شنو كيبقى لنا؟ كيبقى لنا هاد السيستم هذا، واخا؟ دابا إلا عطينا ويمكن عاوتاني نعوضو n3 دابا هنا غادي تبقى لنا ساهلة ما بين هادي وهادي، نقدروا نضربو هنا في الناقص جوج. المهم من هادشي ملي كتخرج لينا لا خرجت لينا n3 لا خرجت لينا n1 n2 n3 كيساويو 0 كاملين، يعني كتحلو سيستم ديكواسيون نورمال. لا خرجت لينا n1 n2 n3 كتساوي 0 كاملين، دونك كنقولوا سي اون فامي ليبر. ولكن لا خرجت لينا ديفيرون حقاش بعض المرات يمكن اننا نعوضوا، يعني يقدروا يكونوا بزاف ديال لي نقدروا نلقاو ضربنا 1 2 3 غادي نلقاوها انها كتساوي 0. دونك لي كوفيسيون هاد لاندا كيتسموا دي كوفيسيون. لي كوفيسيون ديال هاد لا فامي اللي كانوا ديفيرون دو 0، دونك لا فامي اليي. واش مفهومه؟ فهمت شنو بغيت نقصد ولا لا؟ D'accord. هادو لي زيكزامبل اللي عطينا ماشي مشكل نقراهم ندوزو عليهم. سي ديفيرون ديال 0 الوغ لا فامي U اي ليبر. الا كانت عندنا غير سانغلوطون واحد، دابا تخيلوا عندنا فيكتور واحد، الا درنا لاندا فوا هاد او كتساوي 0 مع هاد او اصلا ديفيرون دو 0، دونك شنو غادي تكون؟ دونك ضروري لاندا هي اللي غتكون كتساوي 0. دونك هاد لا فامي اي ليبر واخا ملي كيكون فيها واحد اليمون واحد و ديفيرون دو 0. ولكن الا كانوا جوج ديال لي زانون كيكون بروبليم، يعني تقدر ما تكونش، تقدر مثلا ناخذ هذا او مثلا كتساوي جوج و في مثلا كتساوي ناقص جوج مثلا، وناخذ لاندا 1 كتساوي واحد ولاندا 2 ناخذ لاندا 1 كتساوي ناقص واحد ولاندا 2 كتساوي ناقص واحد نيت. ومني كتضربهم، مني كتضرب لاندا 1 في او ولاندا 2 في في ملي كتجمعهم كيعطيوك 0، مع ان لاندا 1 ولاندا 2 لا ديفيرون دو 0. دونك هذه سي اون فاميليه ماشي ليبر. المهم لي لاندا لي كوفيسيون خصهم يكونوا كيساويو 0. دونك كان لا فامي E1 E2 jusqu'à En est libre. علاش؟ حقاش كان كنهضروا على كور، كنهضروا على ارقام، كنهضروا على شي حاجه نورمال. مثلا ها هي عندنا لي نومبر 0 0 0 0 1 0 0 0 مثلا. دابا الا شديتي هادو وضربتيهم بشي حاجه وخرجت لك كتساوي 0، راه ضروري هذاك اللي ضربتي فيه ضروري كلشي خصو يكون كيساوي 0. فهمتوني؟ دابا مثلا الله يجعلها تكون هنا عندنا 5 6 8 10 اللي حسبنا هادو هما هاد لي سكالير اللي حسبناهم سو سون دي فيكتور واخا، وقلنا كيساويو 0، خصنا ضروري نكونوا ضاربينهم في 0. هادشي اللي قصدت. دون كا اكس هادو لي polynômes. Donc à x, la famille xn est libre car quel que soit n, la famille x1 est libre. ما عرفتش صراحة شنو هاد l'exemple شنو زاد لينا. المهم remarque, si UI est une famille libre, alors quel que soit I appartenant à I, UI différent d'IMA de 0, même quand tu connais que ça ou 0, les quintes libres. Toute sous-famille d'une famille libre est libre, c'est normal. Si on ajoute des vecteurs à une famille liée, il reste lié. Les 15 familles liées. Si U et V, d'accord. إن هي اللي قريناها في الجبر 1 ديال toute famille libre, toute sous-famille d'une famille libre est libre يمكن ياك. المهم si U V appartient à E, alors la famille UV est libre si et seulement si U et V ne sont pas collinéaires. Ne sont pas collinéaires راه حنا قلناها قبيله، يعني ما خصناش نلقاو ان U كتكتب لاندا في V واخا، ما خصش U تكون كتكتب